Salut chers élèves, j'espère que tout le monde va bien. Aujourd'hui, nous allons faire un exercice sur les suites. Très très important cet exercice. Il se pose souvent au contrôle, soit بالنسبة première année bac, حتى بالنسبة deuxième année baccalauréat. D'accord? Mais avant de faire cet exercice, عندي واحد التحية بغي نوجهها لميز élèves اللي تيتابعوني à travers هاد la chaîne. وفوالا دونك حتى لي كومونتير ديالكم اللي تيجوني سا مو رون تري تري زورو وتعطيني واحد لينيرجي اللي هي صراحه الحمد لله. ملي تنشوف انكم مرتاحين انكم غادي مزيان في لي دوفوار ديالكم، واحد العدد كبير ديال التلاميذ ولا مؤخرا كاع تيتواصل معايا تيتصل بيا وتيشكرني على اساس انهم جابوا دي بون نوت. انا تندير غير واحد الخدمه اللي هي بالنسبه ليا سامبل. داكوغ، انا هذا هو الجهد ديالي اللي نقدر ندير باش نعاونكم. وبغيت انا الهدف ديالي هو نقرب هاد الكونيسونس، نقربها من واحد العدد كبير ديال التلاميذ اوليو باش يمشي لي سونتر ولا فوالا كاين دي زيليف اللي مثلا بعاد عليهم لي سونتر تيبغي يمشي لي سونتر دو سوتيان ما تيقدرش لانه بعيد عليه وبيا الظروف الماديه ما تتساعدش. والله يحسب الاوان، يعني كاين اباء عندهم التزامات اكسيتيرا، دونك نتوما عارفين هاد الوقت كيف دايره. دونك الهدف ديالي من هاد لاشين هو انني نقرب هاد لا كونيسونس ونقرب هاد المساعده لشاك اليف، يعني جالس في دارك ويمكن ليك تفتح لاشين وتلقاني بجنبك غادي نعاونك غادي نشرح ليك. فوالا كاين دي زاليف اللي تيتواصلوا معايا سي افيك بليزير، يعني ملي تيكون عندي الوقت راني تنعاونهم، ما كانش عندي الوقت راه تنعتذر. وفوالا دونك هادشي اللي كاين. دونك فريمون جو فو ريميرسي انفينيمون. وعندي واحد الطلب الله يرضي عليكم شير زيليف، ما كراش انه هاد لاشين انكم ديروا لها واحد البارطاج، لانه صراحه فيها بزاف د الحويجات مزيانين. مي المشكل اللي عندي انا هو انه ما عنديش الوقت باش ندير لها بيبليسيتي، باش نبارطاجيها في لي جروب. يعني انا دير هاد لاشين غير كوم بليزير، يعني باغي غير نعاون وبحال يعني ماشي الهدف ديالي هو ربحي. يعني الا بغيت نربح من لاشين غادي نمشي غير لي فيديو اللي هما امبورطون اللي تيبقاو فيهم التلاميذ مشاكل هما اللي نلوحهم في لاشين. نو، انا في لاشين الا لاحظتو كنمشي الكور، يعني كنمشي فقره بفقره، تنحاول نشرح الفقرات كاملين ديال الكور وندير فيهم دي زيكزارسيس. داكوغ، وتركز بزاف على لي زيكزارسيس اللي تيكونوا في لي كونترول اولا اللي تيتحطوا بحالهم في لي كونترول. دونك كيف ما قلت الهدف ديالي هو انه التلميذ يفهم معايا الكور ديالو كامل باذن الله. وفوالا دونك انا غير الوقت ما عنديش لانه بارفوا الا لقيت غير ساعتين راه ممكن ندير فيها 3 فيديو 4 فيديو. ساعتين كما قالنا نقدر ندير فيها حتى ل 4 حتى ل 5 فيديو، لانه ما تنديرش مونتاج اون فوا تيسالي فيديو تلوحو في لاشين. بارفوا حتى لا ريفيزيون باش ندير لا فيديو ما تنديرهاش، ساليت صافي لا فيديو راه سور لاشين. المشكل اللي كاين هو لو طون ما كاينش يعني صراحه. ولكن الحمد لله الحمد لله، يعني حنا غاديين مع التلاميذ دقه دقه، وان شاء الله راه ملي غادي يولي عندي الوقت راه ديك الساعه لاشين راه غادي تولي في واحد الحله جديده، وان شاء الله تكون حتى الجوده ديال لا فيديو مزيانه وكل شيء ان شاء الله يكون تري كلير. يعني ملي يشوف المشاهد لا فيديو يعني يرتاح بعدا او موان بعدا من ليماج، الجوده ديال ليماج، الجوده ديال الصوت اكسيتيرا. دونك شير زيليف ديروا البارطاج ديال هاد لاشين مع الماكسيموم ديال الناس اللي تعرفوا داخلين دي جروب، ديروا البارطاج. يعني انا نعتمد عليكم نتوما في البيبليسيتي ديال هاد لاشين باش تكبر ان شاء الله. ومن بعد ان شاء الله ملي غادي تكبر راه ديك الساعه غادي يكون حاجه اخرى، لا في التصوير لا في بزاف د الحوايج، وغادي نعطيها الوقت ديالي كامل. يعني نقدر في النهار يوميا نولي 6 فيديو ولا او موان بعدا 4 فيديو في النهار. يعني ملي تكبر ان شاء الله لاشين 4 فيديو غادي تولي او موان في لو جور. داكوغ، فوالا دونك هادشي اللي كاين شير زاليف. دونك جو ريفيان على ليكزارسيس. دونك ليكزارسيس شنو غادي ندير فيه الله يرضي عليكم؟ عندنا يو ان بلس 1 ايكال 1 سور 4 فوالا اكسيتيرا. اون بوز دو سويت عندنا هنا يو ان في ان. السؤال الاول كالكول يو واحد في زيرو، دونك نبداو ب يو واحد. دونك شنو غادي ندير في يو واحد؟ اون كالكول
يو واحد يو واحد غادي نمشي غير لهاد لا سويت هادي ونعوض ان بزيرو، ولا تولي ان نعوضها بزيرو هنا وهنا. شنو يولي عندي؟ غتولي عندي يو واحد كتساوي 1/4 يو زيرو، مشي تعوض ان بزيرو بلوس 1 sur 2 fois 3 sur 4 à la puissance 0. شنو تتساوي هادي؟ هي 1/4 يو زيرو شحال تتساوي؟ سي 2 1 sur 2 fois 3 sur 4 à la puissance 0 c'est 1. هادي قاعدة شي حاجة à la puissance 0 c'est 1. مي هادي خصها تكون ديفيرون دو 0 دونك سي ديفيرون دو 0 دونك سي 1. هنا شنو يولي عندي؟ 2 sur 4 2 sur 4 غتكون باغ ريدكسيون راه هي 1 sur 2. 2 على 4 إلا اختزلنا تخرج لي 1 على 2 نكتبوها ديريكت. 1 على 2 في 1 راه هي 1 على 2. إلا جمعنا تولي 2 على 2 دونك سي 1. احنا لقينا يو واحد. غادي نمشي لفي زيرو. في زيرو نحسبها هنايا هي اي زيرو موان 3 sur 4 à la puissance 0. et 0 c'est 2 moins 3 sur 4 à la puissance 0 c'est 1 et 2 moins 1 c'est حتى هي 1. مشي للكيسيون 2. شنو قال لي في كيسيون 2؟ montrer que Vn est une suite géométrique d'horizon 1 sur 4. طريقة واضحة. كاين اللي تيمشي يحسب Vn plus 1 sur Vn، خصو يلقى واحد العدد، وهذا العدد تيكون هو ان نومبر ريال بطبيعة الحال، وخصو يكون ابارتيان كو. وانا جو بريفير انا ننطلق من Vn plus 1 وتا نحاول نلقى واحد العدد مضروب في Vn. دونك Vn plus 1 كنمشي ل Vn هي هادي، غنعوض باش نعوض Vn plus 1 فين ما نلقى n نعوضها ب n plus 1. Vn plus 1 كتساوي un plus 1 moins 3 sur 4 à la puissance n plus 1. من بعد هادي غنعوضوها عندي في لي دوني، ها هي فينايا واش تساوي 1 sur 4 un plus 1 sur 2 fois 3 sur 4 à la puissance 1 plus pardon moins غادي عوضتها بهذا الشيء moins 3 sur 4 le tout à la puissance 1 plus 1. c'est bon. après شنو غادي ندير هنايا؟ فوالا هنا 1 sur 4 un غادي نخليها. هنا نقدر هادي نفككها باش نفاكتوريزي بواحد 3 sur 4 à la puissance 1 تولي 1 sur 2 fois 3 sur 4 à la puissance 1 moins هادي اللي فكناش تولي 3 sur 4 fois 3 sur 4 à la puissance 1. إلا جمعنا واحد مع ان راه فكنا لأنه برودوي ديال دو بويسونس عندهم ميم باز كنحتفظو بلا باز وكنجمعو لي زيكسبوزون. ابخي شنو يولي عندي 1 sur 4 un plus غنفاكتوريزي هنا ب 3 sur 4 à la puissance 1 في هاد البلاصة هادي. شنو يولي عندي؟ تولي عندي 1 sur 2 moins 3 sur 4 fois 3 sur 4 à la puissance 1. فاكتوريزيت غير ب 3 sur 4 à la puissance 1. 1 sur 4 un. هادي إلا درنا توحد النقاط تولي هنا 4 هنا 2 دونك إلا حسبنا هادي تولي moins 1 sur 4. داكوغ. نضرب هنا في 2 هنا في 2 تولي 2 sur 4. 2 sur 4 moins 3 sur 4 هي moins 1 sur 4 fois 3 sur 4 à la puissance 1. أنا شنو خصني نوصل؟ خاصني على فان نلقى واحد العدد مضروب في كوا؟ نلقى واحد العدد مضروب في Vn. Vn سي كوا؟ هي هادي ياك؟ فوالا ها هي. دونك كيبان ليا نفاكتوريزي ب 1 sur 4 تولي 1 sur 4 فاكتور كوا un moins 3 sur 4 à la puissance 1. وإلا لاحظنا مزيان هادشي اللي كاين هنا لداخل راه هو Vn، ها هو هذا اللي هو Vn. دونك كتولي عندي 1 sur 4 Vn. دونك شنو بين دار؟ أنا Vn plus 1 كتساوي واحد العدد اللي هو غير مضروب في Vn. دونك شنو نقول هنا؟ دونك Vn est une suite géométrique de raison 1 sur 4. نكتب لا فراز كلها ونسالي. غادي نمشيو لكيسيون 3. مونطري كو ان كتساوي هاد ليكسبريسيون. اذا الا شفت مزيان ان يعني كاتب لي ان اون فونكسيون دو ان. دونك او ليو باش يقول لي اكريغ ان اون فونكسيون دو ان عطوني ليكسبريسيون. هنا راه عطوني مساعده، يعني ملي نبغي نكتب ان اون فونكسيون دو ان خص تخرج لي هاد الريزولتا هادي. اذا حنايا شنو غادي ندير؟ ان كنقلب عليها في لي دوني ماشي سويت جيومتريك ماشي سويت لا سويت اللي معاها في ليكزارسيس هي في ان، و في ان ديجا جيومتريك. دونك باش نلقى ان اون فونكسيون دو ان خصني حتى نمشي نحدد نكتب في ان اون فونكسيون دو ان، ومن بعد نقلب على شي غولاسيون اللي تتربط ليا ان بفي ان، وغادي تكون هي هاد الغولاسيون هادي. داكوغ.
هاد ليكزارسيس تري كلاسيك يعني تيتعاود بزاف سورتو هاد لا كيسيون ديال écrire واحد لا suite en fonction de n. Donc 3 montrant que نحاولو نجاوبو على هذا في بلاصة أخرى هنايا. دونك شنو غادي نجي نكتب؟ أون غادي نجي لهادي بعدا أون في ان شنو تتساوي؟ يو ان موان 3 sur 4 على بويسونس ان ياك؟ غنحول هاد موان 3 هاد البويسونس نحولها لجهة الآخر شتولي عندنا في ان بلوس 3 sur 4 على بويسونس ان إيكال يو ان. دونك هاد ليكريتور هادي وبيان هاد ليكالتان نقدر نكتبها كوم سا، نقلب غير هادو، إلا قلبناهم هاد الطرف جبناه هنا وهاد هنا نقدرو بلا ما نغيرو الإشارة لو سين غتولي في ان بلوس 3 sur 4 على بويسونس ان. هاد ليكريتور هادي تتشبه ليا نوعا ما هاد، خاص غير في ان نعوضوه، في ان ملي نعوضوه غالبا تكون هي 1 sur 4 على بويسونس ان. Et on a Vn est une suite géométrique de raisons, tu vas checker tout en détail, de raisons 1 sur 4 et de première terme الأول راهو في زيرو كنا ديجا حسبناه كنا لقينا 1 كنا حسبناه في الكيسيون الأولى داكوغ. دونك إلا كنت تعرف أن في ان سويت جيومتريك نقدر نكتبها اون فونكسيون دو ان، تكون في ان شنو كتساوي؟ في زيرو فوا الغيزون لي هو 1 sur 4 على بويسونس هاد انديس موان هذا يعني ان موان زيرو، صافي شتولي في ان كتساوي 1 في زيرو اللي هي 1 فوا 1 sur 4 على بويسونس ان وهادي راه هي 1 sur 4 تو على بويسونس ان. دونك شنو غادي نسمي هادي؟ غنسمي هادي غولاسيون 1 هادي غولاسيون 2 1 et 2 ça donne quoi؟ انا غادي نمشي ل يو ان نكتبها و في ان غادي نعوض بهادشي اللي خرج لي انا اللي هو 1 sur 4 حنا كنا متوقعين هاد النتيجه هادي بلوس 3 sur 4 لو تو على بويسونس ان، وبالتالي تنكونو جاوبنا على لا كيسيون داكوغ. ندوزو لكيسيون 4 اس ان كتساوي في يو زيرو بلوس تاتات. فوالا هنايا شنو تيبان ليا؟ هنايا كتبان ليا اس ان اللي هي كتساوي هادي كيسيون 4 كتساوي اي زيرو بلوس يو ان بلوس يو 2 جوسكا هنا عندنا لا سوم ديال تيرم كونسيكوتيف، ولكن هاد لا سويت ني با جيومتريك وماشي اريثميتيك. دونك من الاحسن نكتبها اون فونكسيون ديال واحد السويت اللي هي جيومتريك اللي هي السويت اللي الاخرين اللي معاها اللي هي في ان. يو زيرو عندي اختيار اما نخدم بهاد الغولاسيون نقدر نخدم بهادشي اللي عندي هنايا داكوغ. بمعنى شنو نقدر ندير هنايا؟ نقدر نخدم غير بهادشي. شنو نجي نكتب 1 sur 4 à la puissance 0 plus 3 sur 4 à la puissance 0 du U0 ندوزو ل U1 1 sur 4 à la puissance 1 plus 3 sur 4 à la puissance 1 ندوزو ل U2 1 sur 4 à la puissance 2 plus 3 sur 4 à la puissance 2 plus jusqu'à quoi 1 sur 4 à la puissance n plus 3 sur 4 à la puissance n. من بعد لي سويت اللي عندهم ميم باز غنقربو حدا بعضياتهم 1 sur 4 à la puissance 0 plus 1 sur 4 à la puissance 1 plus 1 sur 4 à la puissance 2 محتالين 1 sur 4 à la puissance n plus ندوزو عاوتاني لي سويت اللي عندهم لا باز 3 sur 4 تولي 3 sur 4 à la puissance 0 plus 3 sur 4 à la puissance 1 plus 3 sur 4 à la puissance 2 10 points on a 3 sur 4 à la puissance 1. هذه الله يرضي عليكم نبغي نحسبوها. هذا شناهي؟ هذا راه لا سوم دي تيرم كونسيكوتيف دون سويت جيومتريك. حنا هادي قاعده نعقلو عليها مزيان. شي متى تكون عندنا اكس 0 زائد اكس على بويسونس 1 زائد اكس على بويسونس 2 جوسكا اكس على بويسونس 1 كيفاش تنخدمو هادي؟ كنخدموها بواحد الطريقه اللي هي تري سامبل. اكس على بويسونس 0 في الحقيقه راه هي 1 داكوغ. دونك شنو تندير هنايا الله يرضي عليكم؟ اكس على بويسونس 0 هي 1 دونك عندنا 1 بلس اكس على بويسونس هادي ديما عقلوها كنكتبوها بهاد الشكل 1 موان اكس على بويسونس كنشد هاد الانديس هذا ان ونفترضو هنا عندنا اكس على بويسونس 0 باش تكون الامور واضحه.
نديرو ان موان زيرو بلوس ان بصفة عامة هنا ان بلوس ان. دونك نفترضو حنا عندك غير ان، دونك تقدر تعقل عليها بحال شي قاعدة ان بلوس اكس على بويسونس واحد بلوس اكس على بويسونس واحد على اكس على بويسونس ان راه كتساوي ان موان اكس على بويسونس. كنضيف على هاد لانديس ان دونك ان بلوس ان سور ان موان اكس. داكوغ، هادي تحفظ هادي كنحتاجوها في لي زيكزارسيس. دونك شنو نجي نكتب هنايا؟ نجي نكتب كوم سا 1 moins 1 sur 4 à la puissance quoi n plus 1 sur 1 moins 1 sur 4. وهنا de même façon شنو نجي نكتب هنايا 1 moins 3 sur 4 à la puissance n plus 1 على 1 moins 3 sur 4. صافي هنا نديرو توحيد المقام، هنا توحيد المقام ومرة تولي ساهل. هادي إلا وحدنا المقام شحال تولي؟ تولي 3 sur 4 من بعد هادا نضربو في لانفيرس ديال 3 sur 4 تخرج لي اكزاكتومون 4 sur 3 فاكتور 1 moins 1 sur 4 à la puissance ان بلس ان. كاين ليكم تاكدوا من هادشي. هنا عاوتاني هادشي ما يتسابلي فاش غيبقى. هنا نديرو توحيد المقام تولي عندي 4 sur 4 تولي 1 sur 4 ولا ضربنا هادشي في لانفيرس ديال 1 sur 4 معنى هادشي مضروب في 4 نقدرو نصبرو 4 هي الاولى غتولي 4 مضروبه في 1 moins 3 sur 4 à la puissance n plus 1. صافي من بعد نقدر هنايا نديفلوبي ما بغيتيش خليها غير كوم سا تعتبر صحيحه. D'accord? Donc, chers élèves, merci infiniment de votre attention et je vous donne rendez-vous la prochaine fois. Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.